نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نانستاليو ولا نكونيكتيو ال PC ديالنا بشي VPN tunnel اللي هو اصلا عاطينو. كاينين دابا شي ناس كيديروا VPN server عندهم في الدار. الاغلبية تتكون بزاف ديال المرات تيبغيو يلوغيو les activités ديال كيبيعوا ال data ديال بطبيعة الحال. ولكن من ناحية انت ملي غادي تكون باغي دير VPN، بطبيعة الحال ما غاديش تكون تستعمل المعلومات ديالك، وغادي تكون تستعمل ال PC اللي كتستعمل. ملي غادي دير VPN ديالك غادي تكون دير الحوايج اللي باغي دير انت، ما باغيش الحكومة تعرف فاش كدير، ولا اتصالات المغرب ولا اورونج ولا انوي، ما بغيتهمش يكونوا تعرفوا. انت ما مسوقش لداكشي اللي غادي دير، غادي دير بغيتي انت داكشي ديرو حسي مسي، ما بغيتي حتى شي واحد يعرف عليه شي حاجة. ولكن بطبيعة الحال ما حد les serveurs راه فابور. بطبيعة الحال نتايا ملي ما تخلص لا فلوس لا والو، راه انت بطبيعة الحال هو ال produit. يعني في الاخر كتبقى لك الا بغيتي دير VPN ديالك و serveur ديالك هو ديرو من عندك الدار وديرو على حقو وطريقو ديك الساعة اييه. وكاين طرق اخرى باش ديرو عاوتاني ديالك اللي ممكن نهضروا عليها في حلقات اخرين ان شاء الله. المهم نبداو على بركة الله. اول حاجة اللي كنديرو هو عندك كيما ال Kali Linux راه كل شهر ولا كل 15 يوم راه تيديروا ال update بزاف ديال les tools. يعني خاصنا اول حاجة هو نديرو ليه ال update ديالو، هي sudo apt update. انا كما قبل ما نبدا راه درت ليه ال update ديالو، هادشي مطباس غلط، درت ليه ال update يعني ما غاديش يشد ليه الوقيته بزاف، يعني اصلا هو داير ال update. من بعد كنانستاليو OpenVPN اللي هو اللي غادي يعاوننا باش ال tunnel، اللي هو اللي غادي يدير لنا ال tunnel ديالنا. sudo apt install openvpn. هو اصلا انستاليتو حتى هو ما يشدش ليا بزاف ديال الوقت. نديرو clear، نحيدو ال screen ديالنا. من بعد غادي نمشيو لل site، نجي باش نعاودو zéro. ال site سميتو vpnbook.com. كنمشيو كنهبطو لتحت، كنمشيو OpenVPN tab ديالو. هنايا كاين ديك الساعة les serveurs، بحال تقول هادي كل serveur عنده ال file ديالو، كل file ديالو غادي فيه المعلومات اللي غادي بحال تقول قول واحد ال car، بحال شي طاكسي عنده معلومات فين غادي يديك داك ال tunnel اللي غادي فين اللي بغيتي نتايا فين غادي يديك هاد ال file. هاد ال file فيه بزاف ديال المعلومات، فيها les IP addresses، فيه مع دابا بطبيعة الحال فيه ال encryption، فيه بزاف ديال الحوايج. يعني هاد ال file هذا هو اللي غادي يعاونك باش داك ال tunnel تكونيكتا مع داك ال VPN server اللي كاين عند هاد الشركة ولا عند الشخص اللي حطو عنده في الدار ولا في شي dépôt، وغادي تكونيكتا. يعني انت كيبقى لك اختيار في الاول، فهادي كندا، هادي Deutsch، عندك الالمان، هادي فرنسا، هادي بولندا واقيلا، هادي بريطانيا. سيديك الساعة انت ال serveur اللي بغيتي. نختار سيجي بريطانيا. ال file ها هو بطبيعة الحال راه تيليشارجا. غادي نرجعو لل command line ديالنا، غادي نمشيو ل downloads، cd هي change directory. غادي نشونجيو من عند هاد ال folder فاش كاينين حنا دابا، غادي نمشيو ل downloads. downloads حنا لقيناه VPN book، غادي نزيبيوه. تي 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 تي. Sorry، خصني ندير sudo. Shit. هو نزيبيناه. من بعد غادي نمشيو ليه ديك الساعة، وهو راه فيه 3 ديال 4 ديال les files، وغادي تستي اللي بغيتي بطبيعة الحال باش دير initialisation ديالو باش يبدا ال tunnel ديالك. غادي دير sudo OpenVPN اللي هي ال tool ديالنا اللي غادي باش في ال background يبقى خدام عندنا. عاد نديرو ال file ديك الساعة ديالنا، نديرو tab باش ديك الساعة نقراو. حنا كنقراو غادي inputيو داكشي اللي بغينا. تي TCP 80. Une fois غادي نطابيه، غادي يطلب ليا ال username. ال username بطبيعة الحال غادي نرجعو لل site، ها هو عندك VPN او VPNBook، VPNBook. ال mot de passe حتى هو كاين هنايا، IT 6 B 999، IT 6 B 99 A. ونطابيوه ونتسناو. ملي كيوريك initialization sequence completed، راه ديك الساعة بدا عندك ال tunnel. ها هو هنا تشوفوه. باش نعرفو بلا راه خدام، حنا قلنا غادي نستيو ال UK، غادي نمشيو what is my IP. وال IP ديالنا هي كتورينا بلا حنايا في لندن. هذا مكان مهم. في الاخر قلت كما قلت لك من الاول، الا كنتي تستعملوا شي حاجة اللي غادي تكون فيها المعلومات الشخصية ديالك ولا mot de passe وسميتو، بطبيعة الحال تفاداه باش ما كان. ممكن نقول لك ندير، ولكن ما كانش عندك القضية ديال ما بغيتيش كاع تريسكي وسميتو، هو تستعمل برونتو VPN. برونتو VPN راه عندهم واحد ال free tier ديالهم فابور من مدى الحياه، باش نشوف واش باقي عندهم. ها هو هذا بدل الحياه، ولكن بطبيعة الحال عندك device واحد، speed ماشي تلهيه، و ما تيكونش عندك اختيار ديال الدول اللي تكونيكتا ليهم. ولكن بطبيعة الحال انت الا ما عندك غرض، يعني بغيتي تسيرفي الانترنت بلا ما الحكومة ولا ال service provider ديالك اللي هي اتصالات ولا اورونج يكون تعرفوا واش كدير، بطبيعة الحال توكل على الله وسير سير لهذا فابور بخير وعلى خير. هذا ما كان، هذا اول فيديو ليا. ومهم كنتمنى بشوية بشوية نحاولوا نطلعوا ال niveau ونحاولوا نعاونوا اللي كان. وش نقول لك، اللي عنده شي سؤال ولا على شي حاجة مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله.